أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس ومن الناس ومن الناس من يقول من يقول من يقول ومن الناس من يقول آمنا بالله آمنا بالله آمنا بالله ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وباليوم الآخر وباليوم الآخر وباليوم الآخر ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله يخادعون الله يخادعون الله والذين آمنوا والذين آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون